انت ايه اللي مزعلك يا حاج؟ يعني كان زمان كده كان في ادب وفي اخلاق، الناس ما فيش حب وما فيش خير لبعضهم، وده باصص لده. الدنيا مش زي ناس زمان كده، يعني نفس الناس زمان ترجع، والايام اللي فيها خير كده ترجع، والراجل يبقى راجل ويبقى فيه حب وفيه احترام، الصغير يحترم الكبير كده، والدنيا يعني يبقى فيها خير كده. ايه اللي كان موجود زمان مش موجود دلوقتي؟ يعني دلوقتي اما تلاقي لا مؤاخذه اللي لابس لا مؤاخذه حلق واللي لابس مش عارف ايه، حاجه تكسف يعني بصراحه. يعني انا نفسي الناس يعني يكون في لا مؤاخذه نخوه كده، والناس طبعا اللي بتطلع طبعا على الشاشات والحريم وكده كسفوا من ربنا سبحانه وتعالى. مش دي مصر والله، ولا دي الحضاره، ولا مصر ام الاسلام وام الحضاره وام الادب. فده اللي انا عايزه، يعني يبقى في خير وفي حب. اللي بيعملوا كده بيعملوا كده عشان فلوس. والله يا عم احمد مش كل حاجه الفلوس، كرامه دي طبعا كنز لا يفنى يعني. والله حتى لو اقول لا يا محسنين كده يعني بالبلدي كده، انا ما اعملش حاجه زي دي. في طريق حلال ولقمه عيش حلال بقيمه ومرجله وحاجه ترضي ربنا. الناس بتوع زمان يا عم احمد كانوا عايشين بايه؟ كانوا عايشين بملاليه وحمدين ربنا وكانت الدنيا بسيطه. انما دلوقتي الدنيا كلها مليانه فلوس، الفلوس اللي الناس بتتكلم عليها. يا جماعه الفلوس دي والله شويه زباله، فكروا في اخركم شويه وكده. انما عمرها ما كانت هتشيلك الصحه ولا تشيلك الناس اللي بتحبهم. الفلوس دي يا جدعان ما الا وسيله بس، المال ده ما الا شويه زباله. وادي ده رايي يعني، والارزاق على الله.